أسعد الله أوقاتكم طلاب الصف الثالث الأساسي في مدارس الأمم الإبداعية. كيف حالكم اليوم؟ اليوم سنكمل مشوارنا في مادة العلوم العامة ومع درس جديد وهو درس الطيور. معكم المعلمة أميرة المشايخ. هيا نبدأ. في البداية هيا نتعرف على أهداف الدرس. أولاً أن يستكشف خصائص الطيور. ثانياً أن يعدد أجزاء جسم الطيور. رائع. قبل أن نبدأ انظروا إلى هذه الصورة الجميلة والعصافير الجميلة التي توجد فيها، إنها من الطيور. وقف الطاووس مختالا بجمال ريشه وتكبر على باقي الطيور فقال: أنا أجملكم، فجسمي يغطيه ريش مختلف الألوان. قالت الببغاء: وأنا لدي ريش جميل. ردت الحمامة: لا تتفاخروا يا أصدقائي، فكلنا طيور جميلة وبيننا صفات مشتركة. لنستكشف معا خصائص هذه الطيور. الطيور من الفعل طار. طار أي ارتفع في الجو. ارتفع في الجو. هيا نستكشف ما الذي يجعل هذه الطيور تطير في السماء. إنها تملك أعضاء الطيران. ما هي أعضاء الطيران؟ نعم، الأجنحة، الذيل. أحسنتم، الأجنحة والذيل تساعدها على الطيران والتحليق في الجو. انظر الصورة الآن وأجيب عن الأسئلة. ماذا يغطي جسم الطائر في كل صورة؟ إنه الريش. الريش، وكل طائر له ألوان جميلة في ريشه، منها الأحمر والأصفر وطيور الأخضر والأزرق. نعم، سبحان الله الخالق المبدع في خلقه. ثانيا، ما فائدة الجناحين للطيور؟ هيا، إنها تساعدها على الطيران. نعم، تساعدها على الطيران. كيف تتكاثر هذه الطيور؟ انظر، ماذا يوجد تحت الطائر؟ البيض. إذا تتكاثر بالبيض. أحسنتم. هل جميع الطيور تطير؟ فكروا جيدا. بعضها يطير وبعضها لا يطير، مثل الصقر يطير، النسر يطير. أما الطاووس هل يطير؟ هل تطير الدجاجة؟ لا، إنها لا تطير، بالرغم من أنها تملك أجنحة، لكن هذه الأجنحة لا تساعدها في حمل جسمها الثقيل والطيران به إلى أعلى السماء. أحسنتم. خامسا، أين تعيش الطيور؟ إنها تعيش في أعشاش تبنيها بنفسها بين أغصان الأشجار، وتضع فيه البيض الذي يفقس الصغار. أحسنتم. على ماذا تتغذى هذه الطيور؟ تتغذى على الحبوب أو الحشرات. أحسنتم. إذن هذه صفات للطيور. أولا، يغطي جسمها الريش، لها أجنحة، أيضا تتكاثر بالبيض، بعض منها يطير وبعضها لا يطير، وأخرى لا تطير، وبعضها يبني بيوتا وأعشاشا بين الأشجار. أما الدجاجة فإنها تعيش في المزارع أو في البيوت. وأيضا هناك الطيور بعض منها يتغذى على الحبوب والحشرات أحسنتم. بعد أن تعرفنا
على صفات وخصائص الطيور؟ هيا نجيب عن هذا السؤال في صفحة رقم 53. نعم، أكتب أجزاء الطائر المشار إليها على الرسم. انظر إلى هذا الطائر، إنه الحمامة. نعم، ماذا تملك؟ ما هي أجزاء هذا الطائر؟ انظر أولاً، منقار. كيف تلتقط حمامة الحب؟ بالمنقار. نعم، بالمنقار. أحسنتم. أيضاً لها جناحان، لها جناحان. ورجلان، زوج من الأرجل، رجلان. ولها ذيل يساعدها على الطيران والتوازن في الجو. أحسنتم. إذن أجزاء الطائر هي منقار، جناحان، رجلان، وذيل. اكتب هذه الأجزاء على جسم الحمامة في صفحة رقم 53. لنفكر معا. هيا. أنا من الثدييات، لكني أستطيع الطيران وأنشط في الليل، وعندما أنام أتعلق بأرجلي ويكون رأسي إلى الأسفل. فمن أنا برأيكم؟ نعم، إنني الخفاش، أو اسم آخر لي. ابحث عن هذا الاسم واكتبه. أحسنتم. هيا يا عزيزي إلى الواجب. واجبك دراسة درس الطيور في كتاب العلوم صفحة 52 و 53. أيضا حل الأسئلة الواردة صفحة 53. ثانيا، كتابة فقرة لنتعلم معا على الدوسية صفحة 28، زائد عمل مشروع البطريق. وأحب أن أرى هذا المشروع أمامكم وارسلوه لي على الواتس. ثالثا، كتابة أسماء طيور تطير وأخرى لا تطير. أحسنتم، وإلى اللقاء معكم في درس جديد. والآن أترككم لتستمتعوا بهذا الفيديو عن الطيور. أحسنتم صغاري، وإلى اللقاء. الطيور. سمي الطيور التالية: وسميت الطيور لأن لديها أعضاء الطيران. ولكن هل جميع الطيور تطير؟ معظم الطيور يطير، وبعضها لا يطير. جميعها تتكاثر بالبيض وتعيش في أعشاش تبنيها بنفسها. يغطي جسمها الريش. يتكون جسمها من منقار، جناحان، ذيل، رجلان. تتغذى الطيور على الحبوب، الحشرات الصغيرة،